السلام عليكم الناس الكل. في الفيديو هذه حبيت نبارتاجي معاكم سوليوشن تاع جو دالومات. دونك في الفيديو باش نشوفوا 3 بارتي. البارتي الاولى هي لي زيليمون يوتيليزي، البارتي الثانيه هي الديمارش والريزولوشن دو بروبليم، وفي البارتي الثالثه اللي هي بارتي سوبليمونتير وحكيت فيها على لوبتيميزاسيون دو كود ولي بون براتيك اللي نجموا نستعملوها. بعد ما نكمل الخدمة ان شاء الله باش نتحصلوا على انترفاس كيما هكا. لهنا لوتيليزاتور ينجم يعمل سيزي تاع ان nombre d'allumettes ما بين 1 و 3. دونك il va choisir par exemple 3 1 2. لهنا نشوفوا كيفاش الجوار يتبدل اشاك فوا. et à la fin لهنا قال لي joueur 2 perdu، ولهنا يطلع لي انترفاس اذا يحب يكمل يعاود يلعب والا يخرج. اوكي، هذه نورمالمون سوليوشن امبليمونتي باش نشوفها بشويه بشويه. كما تشوفوا لهنا في ليماج هذوما لي زيليمون اللي باش نستعملوهم. لهنا في البارتي هذه عندنا انصومبل دي لابيل، فما 5 لابيل منهم 3 ستاتيك، واحد تيتر نتاع الانترفاس نتاعي، الثاني اسم pour indiquer le joueur، والثالث juste un petit texte indicatif للutilisateur. ولهنا عندي 2 لابيل ديناميك، واحد منهم فيه le nombre d'allumettes restant، ولهنا le numéro de joueur qui va jouer. ولهنا من بعد عندي text box pour indiquer le nombre d'allumettes à tirer، ولهنا l'action pour tirer. لهنا باش نبدأ باللابيل. عندي لابيل 2 3 4 5، ولهنا عندي ان تكست بوكس، ولهنا عندي ان بوطون. هذا باهي. دونك لهنا باش نبدل الاسم، ماعادش حاجتي براتيكمون. لهنا نكليكي على F4 ونجي لهنا التكست ونقول له جو allumette. هذه باش نخليها بار ديفو فيد، علاش تو سامبلومون واحد من بعد il va afficher le nombre d'allumettes restant. لهنا باش نحط joueur، نقول له joueur. لهنا كيف باش تكون فارغة، سينون والا نجم نعملها l'initialisation avec joueur 1. وهذه F4 vais tirer 1 2 ou 3 allumettes. وهذه نحطها entre parenthèses كان تحب بردير من هيك سوا واحدة والا رفع اس ولا سونز اس. اوكي، لهنا بالنسبة للتكست بوكس بور لو مومون فما حد شي، ولهنا البوطون نسميه تيغي ولا جوي كما تحبوا. تيغي. اوكي، جوست باش نعملو ميزون فورم. لهنا باش نكبرو شوية في التاي لا بوليس تاع التيتر، نعمل F4 ونمشي للفون، لوج على الفون. لهنا في الفون نجم نختار 12، نحط 12، نحطها ان بو سونطري، وباش نبدل لها الكولور نتاعها كيف F4 ونبدل لها الكولور. لهنا بالنسبة لي كولور فما كولور سيستم، كولور دو ويب، فما كاستم، تنجم تختار الكولور اللي تحب عليه. لهنا جو في شوازير دارك ريد. اوكي، لهنا جوار، هذه سي بون. تنجم نتوما تزيدو تحسنوا شوية في الالينيومون وكل شيء. اوكي، مازالي باش نسمي لي ديفيرون زيليمون نتاعي. فما دي زيليمون ما نستحقش باش نسميهم كيما هذا، سينو لهنا
باش نعمل سيليكسيون باش نجم تظهر لي لابيل نتاع لي زالوميت ريستون F4 نجم نسميها NB remain دو بريفيرونس ديما تسميت يكونوا بالانجلي. لهنا نسميوه player. هذه باش نسميها هذه نسميوه text box draw tirage تيغي نسميوه button draw. اوكي اللي ميزتنا في البارتي الاولى تو سامبلومون باش نعملو فوكس. لهنا لو كان نعمل ستارت اللي باش نلقاه انه الفوكس باغ ديفو تحطت مي تو سامبلومون على خاطر هذا هو لو بروميير اليمون تاعنا باغ ديفو يحطوا فوكس مي كاو نجمو تلقى عندنا بليزيور اوتر اليمون دونك ما تلقاش فوكس دو بريفيرونس انه نزيدوها tout simplement. Et pour ce faire, tout simplement, je clique là à la fenêtre F4. Là نمشي l'event. نشوفوا هنا في l'event par défaut lors du chargement نجم نستعمل une fonction اسمها form1load. نفس الشيء لهنا يعني هذه au moment de chargement de l'interface ولهنا après le chargement de l'interface où les éléments sont prêts عندي لهنا fonction اسمها shown ولا event اسمها shown والevent هذه نجم نستعمل معاها une nouvelle fonction والا نفس الشيء نستعمل fonction form1 load. دونك لهنا في form1 load باش نعمل فوكس على text box اللي الاسم متاعو text box draw. دونك نرجع لهنا في الفورم ان لود نقولو text box draw point focus et je check c'est bon. توا كمان البريمير بارتي باش نتعداو دونك باش نبداو في الامبليمونطاسيون تاع الدوزيام بارتي. لهنا الفكرة كيفاش on va initialiser nombre d'allumettes. بعد l'utilisateur il va saisir un nombre d'allumettes وبعد à la fin كي نكليك على تيري اللي هو déclencheur d'événement وقتها نمشيو نعملو تيست على données saisies وبالطبيعة باش نكملو بقية البارتي. دونك باش نمشي نعمل انيسياليزاسيون تاع النومبر دالوميت توتال. دونك نجي لهنا في الكلاس باش نعمل int nb total est égal ونبداو بال15 باغ ديفو 15 باش نجي من بعد كيف زاد بعد الانيسياليزاسيون باش نجي لهنا قلنا لهنا اللي هو هذايا اللي الاسم متاعو nb remain نجي نقولو nb remain point text est égal باش نحط فيه mb total to string tout simplement باش تولي une chaîne de caractères. شوفوا لهنا par défaut عندي 15 allumettes. دونك توا وقت اللي باش نكليك على تيري je vais récupérer le nombre d'allumettes saisies par l'utilisateur ou par le joueur. Donc je clique à la tirer. Là, je vais déclarer un entier nb allume sami temp et qui va récupérer اللي موجود في التكست بوكس draw. donc text وبما انه لهنا une chaîne de caractères باش نعمل parse int point parse. اوكي
يلزمني نقرا حسابي زاد اشاك فوا وقت اللي نكليك على البوطون يلزم نعمل ريكوبيراسيون نتاع لي دوني وفي نفس الوقت يلزم التكست درو تكست بوكس درو يرجع انيسياليزي في زيرو بيان سور معناها لهنا بما انه شين باش ترجع فيد. اوكي يلزم لهنا مثلا جو في سيزير دو كي نعمل تيري يلزم ترجع فيد. بيان سور لهنا ما قريتش حسابات ليكسيبسيون يعني اذا عندي جو كليك على تيري وما حطيت حتى شيء باش طلع لنا اون اكسبسيون. اوكي هذه نجمو تخدموها في فيرسيون اميليوري. اوكي لهنا كيف باش نقدم اشاك فوا باش يبدا ينقصو نمبر دالومات. يلزمني اول حاجه قبل ما نبدا نخلي لوتيليزاتور ياخو ان الومات واللي باش نحطهم سو فورم دو كونديسيون. قبل كل شيء هذا الكل لازم ديما الخدمه نتاعي ما تكون ما نتعدى الا ما ديما نعمل تيست على نمبر توتال نتاع الالومات. نورمالمون هنا عملنا ان بي توتال نجي نقول له اف ان بي توتال لازم يكون سوبيريور ا 1 سينو ما عملنا حتى شيء. اوكي باهي ومن بعد في وصل ام بي توتال كيف ما نجم نقدم الا ما يكون لوتيليزاتور لهنا عمل سيزي. ريت شعملتني لهنا تو سامبلومون استعملت باش ما نقعدش اشاك فوا نعمل اند بارس ويقرا التكست وكل شيء حطيته في فاريابل واستعملت الفاريابل هذا قلت له اف ان بي اليوم temp شبيه supérieur à 0 and nb temp inférieur à 4. اوكي وقتها يقول قائل شبينا ما عملناش هذه ديريكتومون. ديما في الديفلوبمون ديما دو بريفيرونس صحيح فما شكون يقول لك اوبتيميزاسيون ولكن ديما النوسيون نتاع كيب سيمبل ديما تغلب. يعني ديما تحاول تكون سامبل لو ماكسيموم تقرا حسابك ديما انه فما اشخاص اخرين ديفلوبيو معاك باش يقراو الكود دو بريفيرونس تكون لي زانفورماسيون سامبل على الاخر. تصور انت لو كان تحط الكود كيما هكا وعندك بليزيور كونديسيون وكل لازم كيفاش تولي. اوكي ديما نقراو حسابنا في الليزيبيليتي دو كود. اوكي باهي توا اذا الكونديسيون فري باش نجي نقولو نومبر توتال دالومات باش نقص منهم نومبر دالومات سيزي بار لوتيليزاتور. باهي لهنا فما اشكاليه بسيطه اكسبسيون يلزمنا نردو بالنا منها. فما اون سوبوز كو مازالو قعدوا 2 الومات هكا في التوتال اللي هو سي بون ينجم يعديني. لكن لهنا لوتيليزاتور زاد عنده الحق انه نومبر دالومات تكون سوبيريور 0 و انفيريور 4. اوكي لكن تصور انت يجي يحط مثلا يختار 3 اللي هي النمبر دالومات 2 وباش نقصوا منهم دونك باش نوليو في اشكاليه انه نجم نلقاو الام بي توتال يولي موان 1. فما كا انه يولي موان 1 لوتيليزاتور حب يهز 3 حد ما يمنعو على خاطر لهنا الكونديسيون فري. اوكي دونك هذه لازمنا زاده نقراو لها حسابها. لهنا نجم نزيد نقولو and nb توتال اش بيه يلزم يكون supériorité égale nombre d'allumettes saisi par l'utilisateur. ما يجيش منه انه l'utilisateur يحط حاجة اكبر من nb توتال اللي مازال. اوكي هذه زاده نجم نقراو لها حسابها. باهي كيف لهنا يلزمنا نقراو حساب لي جوار. دونك لهنا player نجي لهنا باش نعمل كونديسيون نقولو if player égal ها
alors player soit 2, sinon else player est égal à 1. هنا player point text باش نعملو هنا int point parse ونحطو text به. ولهنا لهنا تو سامبلومون كيف زادا كي باش نرجعوه لللابيل نقولو text ولهنا نجم نقولو 2 sinon player text est égal à 1. اوكي هنا ننظم شوية الكود لأنها نجربو. donc nombre d'allumettes tiré 2 directement لهنا يتعدى للجوار 2 هنا تيري ولا جوار 1. اوكي سي بون. اوكي به. حاجة أخرى كان لاحظتو ديما وين يعمل تيري ترسيلي نعاود نعمل سيليكسيون، يلزم اشاك فوا وين يعمل تيري يلزم يعاود يرى الفوكس. اوكي دونك لهنا كيف نعمل ستوب لهنا يعمل لهنا ياخذ نمبر دالومات ويرجع فيد وكيف تكست بوكس درو بوان فوكس يعاود فوكس عليه. كي نرجع لهنا نقولو 2 اوب تيري ويعاود يرجع تو سامبلومون باش ديما يسهلي العملية. اوكي وتوا يلزمني نعمل لافيشاج نتاع لو ريست نتاع لو نومبر دي زالومات. نجي هنا نورمالمون بعدهم باش نفيشي لو نومبر توتال. باه نومبر توتال وين يلزمني نفيشيه تو سامبلومون لهنا قلنا لهنا F4 اسمه mb remain. دونك قلنا لهنا كي نكليكي هوب لهنا بعدو mb remain point text il va recevoir le mb total point toString. هنا نعمل كنترول اكس باش ينحي لي كل لي زيسباس. جي هنا هكا تو سامبلومون من غير ما نقعد نعمل هكا بالريتور شاريو تو سامبلومون نجي هنا نعمل كنترول اكس هوب يبدا يكلي في السطور. اوكي نحطو 2 هوب 13 تري بيان 10 تراه نجرب 4. الحقيقة في الكوريكسيون كي تحط مثلا 5 7 نامبورت ينقص لك 3 مي ما خدمتش بالطريقه هذيك تو سامبلومون ما يعمل حتى شيء. اوكي ما ديما تردوا بالكم ليكسيبسيون. اوكي دونك قلنا تيري تاك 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 هوب 2 باش نحاول توا هذه اللي بك ليكسيبسيون اللي قلت لكم عليها كي نحط تيري ما تتعداش ريتوها ما خذاش الموازان. ترى نجرب لو كان تحبوا نجربوا نحيوها الكونديسيون هذه اللي يعني زدتها بي توتال ونجي لهنا نخلي 2 ميزيرو 2 ونجي نعمل 3 لهنا هوب ريتوها موازان. هذيك علاش حطيت الكونديسيون هذه. تري بيان. وتوا شو مازالنا جوست لهنا بعد الكونديسيون هذه لهنا باش نقولو if nb total égal
1 tout simplement. بكري قلت لكم ممكن هذه باش تكون ستاتيك مي باش نستحقوها، بدللها الاسم متاعها نسميها لابيل انفو. دونك لابيل انفو، ولابيل انفو هذه tout simplement لهنا بوان تكست. شو باش يكون فيها لنا tout simplement باش نقولو perdu، وبالطبيعة هو لهنا عنده اسم الجوار، عنده لهنا هاكا جوار ان باش تولي بيردو اذا خسر سينو اللي بعد. باهي دو هوب جوار ان. دونك جوار ان باش يهز كعبة، شكون باش يخسر نورمالمون جوار دو. هاكا جوار دو بيردو. اوكي جوست شوية هكا alignement نجم نصلحوها هكا شوية. باهي سي بون. نعاود نتستي. تك تك. باهي هذه ما قريتلهاش حسابها. باهي اش معناها ما قريتش حسابي انه الجوار ينجم زادا كيف الجوار ينجم يهز الكعبة الاخرى، ينجم زوز الاخرانيين، وينجم يهز ثلاثة الاخرانيين هكا ولا. دونك لهنا نجم نزيد اون اوتر كونديسيون. اش نعمل؟ خاطر لهنا تو سامبلومون كان شفتو ليميتي شوية السوليسيون انه ديما لوتيليزاتور الاخراني واللي تقعد له كعبة هو اللي يخسر. به وكي لوتيليزاتور مثلا الجوار 1 ولا الجوار 2 مشى هز ثلاثة الاخرانيين، بالطبيعة باش يكون زاد هو البيردون هكا، والا باش يهز زوز الاخرانيين، ولا معناها باش تقعد له الكعبة الاخرانية. دونك لهنا يلزمنا نقراو حسابنا انه قبل، خاطر لهنا اش عملنا؟ عملنا شونجمون نتاع ليوتيليزاتور، بعد عملنا تيست. نجم نزيدو تيست اخر انه اذا بعد ما عملنا النومبر توتال قبل ما نحولو نقول اف توا اذا الام بي توتال ولا يقال زيرو، وقتها سي با ميم با نمشي نحول تو سامبلومون نقولو لهنا بيردو داكوردو، ونجمو نعملو ريتيرن من غير ما يكمل لهنا. اوكي معناها عبارة فورسيت انه معناها يعمل ستوب داكوردو، ما يتعداش، ما يكملش يتعدى للاخرين. واضح؟ نشوفو لهنا تو سامبلومون نجي نقولو مثلا باش نهز 3 باهي 3 اوصر جوار 1 باش يهز 3 نورمالمون باش يخسر. هاكو جوار 1 بيردو. اوكي نفس الشيء بالنسبة للدو، نفس الشيء بالنسبة للان. باهي يعني لهنا مثلا كيف هنا هز زوز، جوار الثاني هو اللي يخسر خاطر قاعد كعبة هكا ولا، اما كي يهزم الكل. واضح؟ اوكي هذاك علاش زدت الكونديسيون هذيا انه اذا النومبر توتال اتيغال زيرو بعد ما هز الجوار، هذه معناها رونفورسمون نتاع لي كونديسيون. فهمت؟ جوست هذيا نجم نحطوها كوم ايتون اون اوبتيميزاسيون دي كود، نقراو حسابنا لكل شيء. واضح؟ هاكا دونك جوار بيردو ميم با قبل ما نعملو كونديسيون شكون باش يكمل يلعب. واضح؟ سينو اذا ما فما حد شيء الكونديسيون هذه ماهيش صحيحه، باش يعمل تيست لهنا كانوا جوار 1 دونك باش يولي جوار 2، سينو باش يرجع جوار 1 ويعطيني النومبر ريستون
ويعاود كيف كي يخرج باش يتستي قداش نمبر توتال، اسكو وصل ل1 ولا كان وصل ل1 وديجا لوتيليزاتور تبدل قبل ما يلعبك الجوار هذاك اللي توا تبدل الدوره نتاعو، تقول له لا لا راك انت بيردو. اوكي، وبالفاصون هذه نورمالمون كملت لابليكاسيون. وتوا pour améliorer l'affichage de l'interface, au lieu d'utiliser un nombre d'allumettes comme étant un nombre entier, je vais l'affichage de les allumettes sous forme graphique. Donc string display allume. وهنا في l'initialisation عندي normalement mb remain باش يكون فيه النمبر به نمبر توتال به. لهنا هذه ما حاجيش بها تو بور لو مومون. يلزمني ساعة اولا الناحية هذه ما حاجيش بها، ما حاجيش يفيشي لي نمبر توتال. تو سامبلومون باش نصنع اون بوكل فور. دونك في وسط البوكل انت اي اتيغال 0 i strictement inférieur à mb total. ديما نحاول معناها اسباسمون وكل شيء. دونك i بلس بلس اوكي. ولهنا شو باش نعمل؟ تو سامبلومون باش نقولو nb remain point text باش ياخو l'affichage تاع اون بار اوبليك. متقولش عليها حاجة سامبل مي تكون تزين اكثر. لهنا نشوفوا معنا الالومات مي لهنا في الامبي رومين نحاول نكبروا في التاي نتاع الفون. دونك نجي لهنا نقولوا فون شو لي 12 سي بون. ولهنا باش نحط دونك في البوكل فور لهنا نعمل بلس باش يعمل كونكاتيناسيون ويعمل لافيشاج نتاع التوتال تاع لي زالومات. باهي هنا ما ننساوش باش نعملو ان بتيت اسباس باش اشاك فوا كي يفيشي يسباسي شويه. باهي وما ننساوش باش نحطهم في الميليو. علاش ما تحطيتش في الميليو؟ نورمالمون كان افيشاج او ميليو، سينو نجيبوهم هكا من هنا باش كي يبدا ابارتير من غادي. سي بون اوكي. وتوا باش نحاول زادا كيف اشاك فوا انه يصير معناها بريليفمون كيف نعاود نعمل لافيشاج نتاع كل بوكل هذه اللي هي تو سامبلومون كنترول سي mb remain 2 لا عاد مش 13. ليش حط 13؟ تو سامبلومون لهنا خاطر عامل ام بي ريمين تكست ام بي توتال تو سترينج تولي في عوض باش نحطها لهنا تولي البوكل هذه تو سامبلومون نجيبها غادي لهنا. علاش ما عملتش كنترول اكس؟ خاطر كان نعمل كنترول اكس نفسخ اللي محطوط في ال يعني في الباست بتاع الكولي. دونك نجي لهنا اوب انا نخسر الكولي هذيك لهنا نجم نعمل كنترول اكس. باهي اوكي. شوفوا توا زادت بالعكس. باهي علاش زادت؟ تو سامبلومون خاطر يلزمني اشاك فوا وين قبل ما نبدا معناها نعمل لافيشاج تو سامبلومون يلزمني نعاود نعمل انيسياليزاسيون، يلزم تكون فيد اوكي باش ما تصيرش لانكريمونطاسيون عليها.
نحطو دو. هوب ريتو كيفاش هي ريالمون يتفسخ ويعاود يظهر. هاكا ريتو هوب يعاود يجينيري النومبر توتال. دونك لهنا جوار ان بيردون. اوكي نجم نزيد نحسنوها. نعملو كالميساج بوكس. تحب تعاود معناها لو جو و نو اتسيتيرا. اوكي ان شاء الله تكون فادتكم، وان شاء الله معناها في استناو مني ان شاء الله عندي فيديو اخرين. يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم. الى اللقاء.